ازيكم اعزائي طلبة وطالبات الصف الاول الاعدادي. ازيكم؟ جايلكم النهارده في فيديو جديد حل تدريبات القوى الاساسية في الطبيعة كلها باذن الله. يلا بينا نبدأ الفيديو، يلا بينا. بس قبل ما نبدأ الفيديو عايزة اقول لكم حاجة مهمة جدا. ان شاء الله انزل لكم كل اللي نفسكم فيه، بس يا ريت محدش يحط لي ديسلايك خالص، كله يحط لايكات وكومنتات اكتر. يلا بينا نبدأ الفيديو. اول جزء معانا طبعا احنا بنحل من اول اسئلة كتاب الامتحان. اكتب المصطلح العلمي الدال على كل عبارة من العبارات الآتية. رقم 1: مؤثر خارجي يغير أو يحاول تغيير حالة الجسم من السكون إلى الحركة أو العكس، أو يحاول تغيير اتجاه حركته. طبعا ده مؤثر اللي هو القوة. بعد كده عندنا رقم 2: القوة التي تسبب سقوط الأجسام باتجاه الأرض، اللي هي طبعا قوة الجاذبية أو قوة الجاذبية الأرضية. رقم 3: نقطة تأثير وزن الجسم، وده السؤال اللي كان مفروض انكم تحلوه في آخر فيديو بتاع الرياضة. روحوا ارجعوا له حلوه في التعليقات. هو طبعا هيبقى مركز الثقل. رقم 4: مقدار قوة جذب الأرض للجسم، ده للوزن، أو حاصل ضرب كتلة الجسم في عجلة الجاذبية الأرضية. مش فاهمين الجملة دي؟ تعالوا ما أفهمها لكم. يعني الوزن بيساوي الكتلة في عجلة الجاذبية بس. بعد كده عندنا رقم 5: أداة بتحول الطاقة الكهربية إلى طاقة مغناطيسية. طبعا ده المغناطيس الكهربي. جهاز يحول الطاقة الميكانيكية إلى كهربية. طبعا ده المولد الكهربي. جهاز يحول الطاقة الكهربية إلى حركية. ده المحرك الكهربي. قوة نووية مسؤولة عن ربط مكونات النواة ببعضها. دي قوة نووية قوية. القوى المسؤولة عن تفتيت أنوية ذرات بعض العناصر، دي القوى النووية الضعيفة. ننتقل للسؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده: أكمل العبارات الآتية بما يناسبها. 1: القوى الأساسية في الطبيعة هي إيه؟ طبعا هما 3 قوى: قوى الجاذبية وقوى الكهرومغناطيسية وقوى النووية. رقم 2: يسمى مقدار قوة جذب الأرض للأجسام بإيه؟ بالوزن، والذي يزداد بزيادة كتلة الجسم. رقم 3 بيقولي نقطة تأثير إيه تكون عند مركزه. طبعا وزن الجسم، وتعرف باسم مركز الثقل. رقم 4: تقدر الكتلة بوحدة الكيلو جرام، بينما يقدر الوزن بوحدة نيوتن. رقم 5: العوامل التي يتوقف عليها وزن الجسم هي إيه؟ كتلة الجسم وعجلة الجاذبية الأرضية. رقم 6: لا تتغير كتلة الجسم من مكان لآخر، وركزوا على النقطة دي، بينما يتغير وزن نفس الجسم الابتعاد أو الاقتراب من مركز الأرض. رقم 7: يتركب المغناطيس الكهربي من ملف مصنوع من سلك نحاس معزول، يبقى سلك نحاس معزول يحيط بقضيب مصنوع من الحديد المطاوع. بعد كده عندنا رقم 8: من الأجهزة اللي بتعتمد فكرة عملها على القوى الكهرومغناطيسية المحرك الكهربي والمولد الكهربي. يدخل المغناطيس الكهربي في تركيب كل من إيه؟ الجرس الكهربي وبعض الأناش الكهربية. 10: المروحة والخلاط الكهربي من الأجهزة التي تحول الطاقة إيه إلى طاقة إيه؟ الطاقة الكهربية إلى طاقة ميكانيكية. بعد كده رقم 11: تختزن الذرة قدرا هائلا من الطاقة في نواتها، ينتج عنها قوى نووية قوية وضعيفة. رقم 12: تستخدم القوى النووية الضعيفة في الحصول على إيه؟ طبعا الحصول على بعض العناصر المشعة والإشعاعات. رقم 13: تستخدم العناصر المشعة والإشعاعات النووية في مجالات الطب والبحث العلمي والصناعة، عشان اللي هي فتكتبيه. رقم 14: تستخدم الطاقة النووية القوية سلميا في إنتاج الطاقة الكهربية، وعسكريا في إنتاج القنابل الذرية. رقم 15: تهتم مصر حاليا بإنتاج الكهرباء من الطاقة النووية. بعد كده السؤال اللي بعده: كل مما يأتي من تأثيرات القوة عدا طبعا تغيير كتلة الجسم.
رقم 2، إذا أثرت قوة على جسم متحرك في نفس اتجاه حركته فإن سرعته تزداد. كل مما يأتي من القوى الطبيعية الأساسية عدا قوى المادة. مكتشف الجاذبية الأرضية هو العالم نيوتن. يزداد الشغل المبذول في رفع الأجسام لأعلى بزيادة كتلة الجسم. من الحالات الموضحة بالأشكال التالية، إيه الحالة اللي بيبذل فيها الرجل الشغل الأكبر؟ طبعا رقم 4. ليه؟ لأن هنا دلو فارغ، هنا دلو ممتلئ، طب هنا كمان دلو ممتلئ بس دي المسافة أقصر، دي المسافة أطول، فعشان كده هتبقى دال لرقم 4. بعد كده عندنا رقم 7، وزن الجسم على سطح الأرض يعتبر من إيه؟ طبعا من قوى الجاذبية. تقدر القوة بوحدة النيوتن. يتغير وزن الجسم بتغير موضعه على سطح الأرض. رقم 10، إذا زادت كتلة الجسم إلى الضعف فإن وزن الجسم هيزداد للضعف. رقم 11، الشكل 1 يعبر عن قطعة من المطاط، والشكل 2 بيعبر عن قطعة المطاط بعد الضغط عليها لتقليل حجمها. ماذا حدث لكل من كتلة ووزن قطعة المطاط بعد الضغط عليها؟ طبعا حجمها وزنها مش هيتغير وكتلتها مش هتتغير، يبقى إذا هنختار الاختيار رقم د. رقم 12، إذا كانت عجلة الجاذبية القمر 1.6 متر على الثانية فإن مقدار قوة جذب القمر لصاروخ كتلته 1000 كيلو جرام قريب من سطح القمر يساوي كم نيوتن؟ طبعا 1600 نيوتن. 13، جسم كتلته 50 كيلو جرام عند القطبين تكون كتلته كام؟ تساوي 50 كيلو جرام عند خط الاستواء. رقم 14، تعتمد فكرة عمل ايه على التأثير المغناطيسي للتيار الكهربي؟ الجرس الكهربي. احنا كده هيبقى لسنا صفحة في السؤال بتاع الاختياري. ان شاء الله نكمل بقية التدريبات في فيديو اخر ان شاء الله، وعايزة تعملوا لي مشاهدات كتير ولايكات اكتر وكومنتات كتير، ومع السلامة.